اليد لا تجيد وحدها التصفيق، للشاعر محمد إبراهيم. خرجت من مدينتي يداي خلف الظهر والجبين، يريح كبرياءه على التراب، ما وجهتي لا النجم دلني ولا الكتاب. ذبحت ناقتي من قبل بدء رحلتي، فالجوع كان قد ألم بالصحاب. وشملتي فرشت نصفها على الرمال، ونصفها أظلهم وكان في فمي موال. غنيته لهم وقلت كله فدى الرفاق، لو أن ذلك الزمان ضاق فلتتسع لضيقه قلوبنا، ولنقتسم على الصفاء خبزنا. فاليد لا تجيد وحدها التصفيق، ولتأخذ الرفيق قبل أن تمر في الطريق. والشاة تلتقي بالذئب إن نأت عن القطيع، والويل للوحيد. وذات ليلة أتى الشتاء بالسياط، وجرد الأشجار من ثيابها، وأرسل الرياح تنوح في الطريق. وفجأة تفرق الصحاب، لكل واحد طريق، وأغلق الأبواب. الريح تلتوي ويسقط السحاب، وفوق كل مدفأة تمددت أنامل الجليد. لكل واحد مكانه وعشه، لكل واحد نشيده، كفى الفؤاد همه. ولم تجد يداي مدفأة في موسم الجفاء. خرجت للصحراء، الشمس باردة والنار باردة. لو يعلمون يا مدينتي، الدفء ليس مدفأة، الدفء في مودة اللقاء، الدفء في قلوبنا لو حطمت جليدها. لو تبدأ العواطف الخرساء حديثها، لو نرفع الستائر الثقيلة السوداء عن الندى وزرقة السماء، كي يبدأ الربيع في حدائق الشتاء.